إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم في هذا la vidéo هذا اللي غنبعدو فيه شوية على الرياضة وكرة القدم وبعيد على الاسم ديال القناة. بطبيعة الحال أنا عجبني هاد الإقامة هادي. هاد الإقامة كاينة غير في حد السوالم. هاد الإقامة هادي اللي كيسهروا عليها الناس شرفاء، اللي كيسهروا عليها الناس عندهم كفاءة، وانا كنحييهم لانه باش تسير خاصك تكون قاري وعندك formation وعندك بزاف د الحوايج باش تقدر تسير. ولكن هاد الناس هادو كيسيروا بهداك الشيء اللي عطاهم الله وغاديين مزيان، وبرافو عليهم، وانا كنحييهم من هاد المنبر هذا. غير انا بغيت نشارك معكم هاد الإقامة هادي اللي عجبتني بزاف، لأنه واحد الناس ديال ال syndic اللي مشكورين قبل ما نذكر الأسماء، واخدين بزمام الأمور. كما كتشوفوا مديرين هاد الجردة هادي، جردة مزيانة، كاين الدجاج، كاين الشجيرات. البلاصة هادي كما كتشوفوا كاين الحمام. الحمام هذا راه كانوا شي 4 ولا شنو هو، دابا هما ولاو بزاف لانه فرخوا، لانها اي اقامه دابا كتلقى اقامات اللي هما جاو في واحد الموقع زوين وفي مدينة مزيانه، ولكن ما كاينش النقا، ما كاينش هادشي، ما كيسهروش على هاد الراحة ديال السكان. غير هو السكان تاني ماشي كلشي فحال فحال راه، ولكن الا كان هذاك السانديك فيه ناس مزيانين وطيبين وما كيبغيوش يديو ديال عباد الله كتنجح الامور. واخا يكونوا ناس اخرين اللي ما باغينش هادشي هذا كاع ما مسوقين، ولكن ديما الحاجة اللي فيها الصلاح هي اللي كتفوز. وهنا الصراحة هاد الناس هادو خدامين وربي راه معاونهم، وما عمرهم وقفوا على شي حاجة، وغاديين كيدبروا في الامور ديالهم على احسن ما يرام. مديرين هاد la piscine ات بحال هكا، وفي كاينه نافورة وهاد الماء كيتبدل مرة مرة. هاد الاقامة التكلفة ديالها باش كتدور مديرين 50 درهم. 50 درهم ماشي شي حاجة. كنشوفوا اقامات مديرين 200 درهم وما عندهمش حتى كرسي فين كيريحوا الناس. هادو مديرين 50 درهم. طبيعة الحال ما كيخلصش كلشي، كاين اللي كيخلص وكاين اللي ما باغيش يخلص، وكاين اللي كيقول لك انا هادشي هذا ما عندي ما ندير به، انا ما عنديش دراري اللي كيلعبوا في هاد الجرده. كاين اللي كيقول لك انا ما عنديش موطور اللي غنحطو تمايا، حيت parking تمايا نديرينو ديال الماطر داخل الاقامة مصوب واحد التكلفة ديال 20,000 درهم، وباقى الاصلاحات. نتوما كتشوفوا الاصلاحات غادا تشوفوها من بعد، والناس خدامه، كاين الكاميرات، كاين هاد الدجاج هذا سميتو البرهمي ولا ما سميتو، انواع، كاين انواع ديال الدجاج. كما كتشوفوا ال parking ديال الماطر ها هو مسقف مصوب، كاين الكاميرات حاضين هذاك الشيء، كاين عساس بالليل، كاين عساس بالنهار، وفي نفس الوقت jardinier كيقاد الجرده كينقيها، وما كيتخلصوش على الماطر. هاد الماطر اللي حاطينه ما كيتخلصوا عليه، ما هو اللي عنده شي موطور كيجي يحطو تمايا في الصباح كيهزو في حفظ الله والامان، ما كاينش اللي كيقرب ليه. يعني حيت كان في الاول واحد الصعوبة باش الناس كتقنعهم باش يخرجوا مواطرهم، كاين اللي كيحطوهم تحت الدروج، ولكن ارتأوا الناس وداروا اليد في اليد وناضوا وخدموا وداروا هذاك ال parking تما فين يحطوا الناس الماطر ديالهم. شي حاجة اللي ممتازه. نديرين خطاط كيف ما كتشوفوا، راه تما هادشي اللي كان في كوفيد، ندير راسمين السلطات المحلية اللي جاو تما وعجباتهم هاد المنطقة وجاو تمايا ولاو كيضربوا بها المثال. هاد الاقامة هادي اقامه ازدهار اللي كاينه في حد السوالم، كيضربوها بالمثال ديال العمران، كيضربوا بها المثال لانه اقامه نظيفة وزوينه، ونتمناو من الله سبحانه وتعالى تولي نظيفة حتى العقول ديال الناس تا هو يتنظفوا شويه، ولكن البشر كيبقى بشر، كل واحد وكيفاش تعجن النهار الاول. كاينين كراسة مديرينهم فين يريحوا الناس. الوليدات ها هما كيلعبوا حتى 11 10:30 بحال هكا. مع دابا كاين القراية وشوية البرد، المدرسة باديه كيحدهم 9 هذا كيطلعوا في حالاتهم. الوليدات راهما كيلعبوا، هما ناشطين. واقامه كبيرة، راه ما غاديش نوريكم كل شيء ولكن وريتكم جزء منها، ربما الجزء اللي كيبان عند الناس هو اللي ما مزيانش، خايب. كي هذا الشيء هذا خايب عندهم، ولكن باقي الله شي حاجة اللي هي زوينة، ولكن ما بغيتش نطول عليكم الفيديو. كاين قراعي ديال العافية، كاينين كاميرات، كاين شي 14 كاميرا، كاين بير حافرين تما باش يسقوا المسائل ديالهم. المهم هاد بارطاجيو اخوتي هاد la vidéo هذا باش الناس تعرف هادشي راه بسيط، راه ب50 درهم، ماشي شي حاجة اللي كثيرة. ولكن راه المسيرين هما اللي مزيانين، هما اللي كيخدموا. حيت واخا نعطيوهم نديروا لهم 200 درهم الشهر، ولا كان المسير فاشل ما غيدير حتى شي حاجة. دمتم في رعاية الله، الى اللقاء.